مساء الخير. هنتكلم النهاردة عن السؤال بتاع لماذا سمي حزب البحر. ندخل في الموضوع على طول علشان ما اطولش عليكم. سمي بده لأن أول ما ألقي على سيدنا أبو الحسن وقاله كان متواجد في سفينة، وكانت في عرض البحر، وكان في رياح عاتية وأمواج طاغية حتى كادوا أن يهلكوا ويغرقوا، فألقى عليه الرسول عليه الصلاة والسلام هذا الكلام ولأنه حتى قاله سيدنا أبو الحسن الشاذلي وأخذوا عن رسول الله. فلما لقنه له قال سيدنا أبو الحسن فسكنت السكينة. وحصل بعد ذلك أن الحزب لما نقراه في البر أو في البحر بيعمل نفس النتيجة. يعني أصل تسمية حزب البحر ده بسبب إن هو نشأ وهم في البحر، لكن أنت ممكن تقراه في البحر أو تقراه في البر، نفس المعنى اللي انت هتاخده من هنا او من هنا. مش لازم نكون في البحر علشان الحزب ده يعمل لنا المفعول. وهو بسم الله ما شاء الله حزب فعلا فعلا فعلا. مش هتندموا ابدا ان انتوا يعني جاء بطريقكم بالصدفة او سمعتوا عنه او سمعتوا الفيديو بتاعي. انا اول مرة في حياتي اعرف ان في حاجة اسمها اصلا حزب البحر، وده كان من الشيخ مصطفى حسني. يعني بسم الله ما شاء الله ربنا يبارك له. هو وقع لي فيديو كده برضو صدفة من فيديوهاته واتكلم عليه، وانا من ساعتها وانا اخده الحزب ده ورد يومي في الصباح. انت ممكن تقراه بعد الفجر، بس لازم تكون متوضي وقاعد قدام القبلة، وتكون يعني على طهارة اللي هو الوضوء يعني، وتكون قاعد مستحضر الخشوع، وعارف ان هو ان شاء الله بإذن الله ربنا هيديك اللي انت عايزه بكل يقين. وهتقرا سورة الفاتحة وآية الكرسي والإخلاص قبل ما تقرا حزب البحر. ممكن تقرأه وانت في الشغل او انت في الطريق عادي. احنا ممكن ننزله PDF ونفتحه على التليفون ونقراه. يعني انا بسمعه وبقرأه، بس انا بحس ان انا لما هقرأه هيكون افضل، يعني ان الثواب يبقى احسن يعني. ولو ما عنديش وقت بسمعه على الساوند. ممكن انت تنزله في التليفون، يبقى الاوبشن ده موجود والاوبشن ده موجود زي ما انتوا عايزين. تعالوا نقول حزب البحر مع بعض، مش عايزة برضو اطول عليكم. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخاطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترات للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى، وسخرت النار لإبراهيم، وسخرت الجبال والحديد لداود، وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت. وسخر لنا كل شيء يا من بيده كل شيء. كاف ها هي عين صاد، هنقولها 3 مرات. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبا كما هي في علم، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وأطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. احنا ممكن نكمل الحزب بقى ان شاء الله، ننزله من على النت ونقرأه. وطبعا انا على قد ما قدرت حاولت ان انا يعني اوفر لكم 3/4 الحزب، لان في جمل معينة هتتقال 3 مرات. فاحنا ان شاء الله نتواصل على النت وننزل الحزب ونقرأه، وإن شاء الله الفايدة تعم عليكم وعلينا، واللي عنده حاجة ينفع بها غيره، لأن دي أحسن حاجة في الأيام دي. وإن احنا نتقرب إلى الله بأي دعاء بأي آية، دي محتسبة عند ربنا إنها حاجة كبيرة جدا وثوابها عظيم. فأتمنى لكم إن شاء الله إن أنا كنت أفيدكم وبس كده.